بسم الله الرحمن الرحيم. أسعد الله أوقاتكم بكل خير مشاهدينا الكرام متتبعي القنوات البين سبورت، عشاق المستدير عبر بقاع المعمورة، أهلا وسهلا ومرحبا بكم. عبد الحق سرحان يحييكم أينما كنتم وتواجدتم، مواصفا لكم هذه القمة، قمة البرتغال أمام المكسيك في أول الجولات من كأس القارات أو كأس العالم المصغر إن صح الكلام. هنا بهذا الملعب الرائع والجميل جدا، ملعب روبن كازان الروسي، استاد كازان أرينا. المنتخب المكسيكي الذي يمتلك الخبرة الكبيرة بكأس القارات، عكس المنتخب البرتغالي الذي يكتشف كأس القارات لأول مرة. هذه المباراة تحت قيادة الحكم بيتانا نيسترو فابيان.